يوم الثلاث 26 ابريل 2022 اعتمدت الجمعيه العامه للامم المتحده بنيويورك ومن دون تصويت مشروع قرار كان مقدم من دوله اسمها ليختنشتاين بخصوص حق النقد اللي هو حق الفيتو. يعني حق الفيتو ده ممنوع للدول دائمه العضويه في مجلس الامن اللي هم 5 دول: روسيا والصين وبريطانيا وفرنسا والولايات المتحده الامريكيه. وكانت دوله ليختنشتاين اتقدمت بمشروع القرار ده يوم 19 ابريل 2022، وكان طبعا القرار ده المقصود منه هو روسيا. ليه؟ لأن روسيا كانت بتستخدم حق الفيتو ده كتير ضد مشروعات قرارات كانت مقدمة من أمريكا والدول الغربية متعلقة بالحرب في أوكرانيا، وكانت طبعا الولايات المتحدة الأمريكية وحلفائها في مجلس الأمن هم اللي بيقودوا هذا التحرك، واللي كانت بتستنكر بأشد العبارات عدوان روسيا على أوكرانيا، وكانوا بيطالبوا روسيا بأنها تسحب قواتها فورا من أوكرانيا. هنشوف ونسمع ونتكلم في حلقتنا النهاردة من برنامج UN بالعربي عن سعي الدول الغربية وبدعم من الولايات المتحدة الأمريكية عشان تأيد روسيا في استخدام حق الفيتو، وتأيد حركة روسيا كمان في المنظمات الأممية. وما تنساش إن أمريكا وحلفائها نجحوا في خلال شهر إبريل إن هم يعلقوا عضوية روسيا في مجلس حقوق الإنسان في جنيف، وده اللي خلى روسيا تبادر وتقدم استقالتها من المجلس. تابعونا بعد الفاصل، هنتكلم عن كل التفاصيل دي وأكتر شوية. خليني أقول لك في الأول يعني إيه فيتو؟ الفيتو هو حق الاعتراض على أي قرار يقدم لمجلس الأمن ودون إبداء أسباب، ويمنح هذا الحق اللي هو حق الفيتو للأعضاء ال5 الدائمين في مجلس الأمن اللي احنا قلناهم من شوية في المقدمة: روسيا والصين وفرنسا والولايات المتحدة الأمريكية وبريطانيا. مشروع القرار اللي اتقدم من دولة ليختنشتاين تم اعتماده يوم 26 إبريل 2022، وده سمح للجمعية العامة للأمم المتحدة بالاجتماع في خلال 10 أيام من استخدام حق الفيتو في مجلس الأمن. يعني في خلال 10 أيام الجمعية العامة تنعقد ليه؟ علشان يعملوا نقاش حول الظروف اللي تم فيها استخدام حق الفيتو، ولكن بشرط ان ما تكونش الجمعية العامة للأمم المتحدة قد عقدت اجتماعا حول نفس الموضوع او نفس القضية. خلينا افكرك واقول لك كمان ان من ساعة ما مجلس الامن اجتمع بخصوص العملية العسكرية الروسية على اوكرانيا، وروسيا نجحت ان هي تستخدم حق الفيتو دايما في تعطيل مشروعات القرارات كلها اللي كانت بتدين عملية روسيا العسكرية في اوكرانيا او كانت حتى بتوصفها بانها عدوان روسي. الدول الغربية فكرت انها ازاي تعطل حق الفيتو وتزود من الحصار والعقوبات على روسيا خاصة في المنظمات الدولية. فقلبت شوية في دفاترها القديمة كده ولقت ان في مشروع يتعلق بتقييد حق الفيتو، وقالت الدول الغربية نجيب بقى كل اصحابنا ونحشد ونعتمد هذا القرار. وبالفعل تم تقديم مشروع هذا القرار يوم 19 ابريل 2022 علشان نراجع استخدام حق الفيتو في مجلس الأمن، وعلشان يبقى فيه سعي من الدول إن هي تسأل الدول اللي استخدمت حق الفيتو في مجلس الأمن. ما تستغربش إن الولايات المتحدة الأمريكية اللي دعمت مشروع القرار بتاع مساءلة الدولة اللي هتستخدم حق الفيتو هي من أكتر الدول اللي كانت بتستخدم حق الفيتو في مشاريع القرارات المتعلقة بسلطة الاحتلال الإسرائيلي الفتى المدلل عند أمريكا. في كل المشروعات اللي كانت بتناقش إدانة سلطة الاحتلال الإسرائيلي وبقاء المستوطنات والاعتداء على المدنيين أو حتى قبول فلسطين كدولة عضو كامل العضوية في الجمعية العامة للأمم المتحدة، كل مشروعات القرارات دي اتعطلت بسبب الفيتو الأمريكي. بغض النظر بقى عن الازدواجية في المعايير اللي كانت واضحة قوي للعالم الغربي وما بقاش يهمها ان هو يداريها، النهاردة فعلا بقى المجتمع الغربي والعالم الغربي والدول الغربية اللي بتتعامل بازدواجية فاضحة
لكن مشروع القرار ده مهم جدا جدا. ليه؟ لان لما نعرف كام مشروع قرار اتعطل في مجلس الامن او اتنظر بشأنه، هنلاقي ان من اول استخدام لحق الفيتو من الاتحاد السوفيتي سنة 46 ولجأت اليه موسكو، عندي 143 مرة استخدمت حق الفيتو، يعني اكتر بكتير من الولايات المتحدة الامريكية اللي استخدمت حق الفيتو 86 مرة، وبريطانيا استخدمته 30 مرة، والصين 18 مرة، وكذلك فرنسا استخدمت حق الفيتو 18 مرة. شوف كام قرار كان متعلق بوقف إطلاق نار أو إدانة عدوان على أرض، كان لازم الدول تناقش وتتحرك عشان توقف هذا العدوان وتحمي حياة الأبرياء، لكن تم رفض مشروعات القرارات دي. ليه؟ لأن دولة من الدول العظمى والدول الكبرى استخدمت حق الفيتو. تخيل ان لحد النهارده مجلس الامن رافض انه يدين اللي بتقوم بيه سلطه الاحتلال الاسرائيلي من فصل عنصري، وده ليه؟ بسبب استخدام الولايات المتحده الامريكيه لحق الفيتو. طبعا هنا بنسال نفسنا ونفكر، هل الدول الغربيه ممكن تراجع حساباتها تاني، خصوصا انها ممكن تتحط في موقف روسيا وممكن تضطر ان هي تبقى مجبرة تعرض مبرراتها لاستخدام حق الفيتو امام الجمعية العامة للامم المتحدة لانها رفضت قرارات في السياق الانساني؟ وازاي مشروع قرار زي ده هيأثر على مستقبل حقوق الانسان في العالم؟ كمان قرار زي ده بيحظى بدعم دولي غربي حاليا. هل الدول الغربية هتستمر في دعمها لهذا القرار اللي بيجبر الدولة اللي بتستخدم حق الفيتو وفي خلال 10 أيام تقف قدام الجمعية العامة للأمم المتحدة عشان تبرر ليه استخدمت حق الفيتو؟ طيب هل الدول الغربية هتستمر في دعمها للقرار، ولا مشروعات القرارات اللي بتتعرض على مجلس الأمن هتكون بتمس دول هم بيدافعوا عنها؟ زي ما قلنا المثال بتاع إسرائيل. وبسطها لك شوية، هل الولايات المتحدة الأمريكية أو بريطانيا على سبيل المثال يعني هيوافقوا على مشروعات قرارات تتعلق بإدانة سلطة الاحتلال الإسرائيلي بعد ما الفيتو ممكن يعرضهم لإحراج قدام الجمعية العامة للأمم المتحدة؟ خلينا أقول لكم وبكل وضوح وصراحة إن مشروع القرار ده في غاية الأهمية، وممكن يبقى نجاح كبير جدا في عالم المنظمات الدولية، وممكن يغير من طريقة عمل الأمم المتحدة اللي دايما كانت بتوصف هي وهيئتها إنها عاجزة عن القيام بدورها. ليه؟ بسبب حق الفيتو. المفروض إن محدش يعترض على مشروعات قرارات هتساهم في المستقبل في إن الهيئات الأممية تكون فعالة أكثر ويكون لها دور في وقف الاعتداءات على حقوق الإنسان. في النهاية احنا بنتمنى ان مشروع قرار زي مشروع قرار تقييد استخدام الفيتو ده يكون استخدامه بعيدا عن التسييس في عمل الأمم المتحدة، وانه يكون مقدمة حقيقية لوقف انتهاكات دول ظلت تنتهك حقوق الإنسان على أراضيها وخارج أراضيها، وظلت تتدخل في الشؤون الداخلية والسيادية لدول أخرى، وكانت هذه الدول بتحتمي دايما بإيه؟ بحق الفيتو. كنت معكم أيمن عقيل، وده برنامج UN بالعربي.